اليوم وصلتنا طلبية عجيبة من سوق دوت كوم وسوق مال امازون بعد سوق دوت كوم. بخبركم شيء وايد حلو عن امازون. زين دام ان احنا هني عند امازون تشوفون السهم اللي من الاي لين الزد، هذا السهم عسب يقولون من امازون عندنا كل الايتمز من حرف الاي لين حرف الزد، اللي هو من اول حرف اللغة الانجليزية لين اخر حرف، فعندنا تقريبا اي شيء انتم تبونه في خاطركم. المهم هاي معلومة لكم. خلنا نشوف شو خذنا نحن من سوق دوت كوم. خذنا شيء وايد حلو هذا داخل، الحين بنشوفه. شيء الناس يتكلمون عنه، ما نعرف زين مو بزين، ينفع ما ينفع، بنشوفه الحين. اول شيء براويكم القطعة في موقع سوق دوت كوم. زين هذا كله اللي يعني شيء براغي، شيء الصفارة مالت التوربو، وشيء هاي القطع اللي انا ما اعرف شو الفايدة منهن. المهم نشوف الصفارة شوية. هاي الصفارة تنحط في القزوز. عقب ما نحطها في القزوز يوم ندوس تطلع صوت. خلنا نجربها ونشوف صدق تطلع صوت ولا ما تطلع صوت. اول شيء بنشوف كيف الصوت بدون الصفارة. عقب نركب الصفارة بنشوف اذا فرق ولا ما فرق. الحين ركبنا الصفارة داخل، بنشوف كيف استوى الصوت عقب ما ركبنا الصفارة. بنشوف نفسه ولا مو بنفسه. من اللي استنتجناه ان كيف شوية يفرق، شوي يطلع صوت غير بس مو بوايد. اتوقع يمكن لو على ار بي ام عالي، يعني مثلا يوم تسوقون يوصل لار بي ام 5-6، اتوقع يكون الفرق اكثر. بس يمكن اذا قزوز ما ظني بتلاحظون، لان القزوز روحه عالي فما بيكون منه فايدة. وبس هذا اللي عنا اياه اليوم، ونتمنى ان تكونون استمتعتوا ويانا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.